عسلامة الناس الكل. اليوم باش نحكيو على اقوى لونغاج دو بروغراماسيون اللي هو بيتون. بايثون هو اكثر لي لونغاج اللي يستعملوا فيه في 2019 2020 ومنصوح به لازم نتعلموه. هذا مثلا توب 10 programming language to learn in 2020 اللي هي نلقاو بيتون جافا سكريبت جافا سويفت. كان ندخلوا لي سيت هذوما نلقاو توب 10. فما السيت هذا نلقاو هو توب 10 هو اول واحد وهو برمي لي توب 10 معناتها. ساعات نلقاو جافا سكريبت هو الاول، ساعات نلقاو البيتون هو الاول، اما يبقى هو في بارتي من التوب 10 programming language. كانوا ندخلوا حتى لي سيت الاخرين نلقاو برمي لي بروميير. هنا بار اكزومبل نلقاو جافا سكريبت هو الاول ونلقاو بيتون هو الثاني. هذاك علاش قلنا نعملوا الفورماسيون هذيا نوريكم فيها علاش لازم نتعلم بيتون، علاش بيتون هو الاول، ونشوفوا كيفاش نبداو اول ابليكاسيون بيتون. تو باش نحكيو على علاش باش نتعلم بيتون. بيتون هو اللونغاج اكثر لونغاج مطلوب في الفي بروفيسيونيل، وهو اللونغاج اللي نجم نخدم به ابليكاسيون ديسكتوب، كما نجم نخدم به سيت ويب، كما نجم نخدم به اي داتا ساينس ماشين ليرنينغ، نعمل به برشا حاجات. هذاك علاش هو اكثر لي لونغاج المستعملين في 2020 ومطلوب انه تتعلموا parmi le premier langage. par exemple كيفاش باش نستعملوه في الويب؟ في الويب فما الفريم ورك جانجو، نخدم بيتون السيت ويب نتاعي، في نجم نخدم به داتا ساينس. علاش هو معناتها تري دوموندي في الداتا ساينس؟ على خاطر فما برشا دي بيبليوتيك مخدومين بالبيتون، معناتها نجم ناخذ دي بيبليوتيك حاضرين وكامل نخدم انا البروغرام تاعي في الداتا ساينس كيلكو سوا ماشين ليرنينغ اي ديب ليرنينغ اللي هو لي بيبليوتيك بيتون برشا مفدسين. هذاك علاش. وبالنسبه للديسكتوب زاد نخدم بيه، هو خاطر خفيف وكل شيء. هذاك علاش لازم نتعلموا بيتون في اسرع وقت. ما نجموش نقولوا ديفلوبر في 2020 ما يعرفش بيتون، لازم عباد الكل تولي تعرفوا. هذاك علاش حتى في اللي ليسي جماعة المازالوا حتى صغار ما يعرفوا حتى شيء يعلمون بيتون زاد، على خاطره سهل وقريب ياسر للالغوريثم، معناتها بريسك ميم كونسيبت والالغوريثم. بالنسبه للديفلوبمون اسهل ما فما. يعني باش نتعلموا في الفيديو هذا البازيك نتاع البيتون، باش نتعلموا لي كونديسيون لي فاريابل الفور، الحاجات اللي لازم تكون اي ديفلوبر يعرفهم في البيتون. دونك باش نخدم بيتون لازم نانستالي البيتون في البي سي نتاعي، والا كان باش نعمل دي زيكزامبل سامبل جوست باش نتعلم السانتاكس نجم نستعملو اونلاين. نكتب بيتون اونلاين كومبايلر، يجيني هذا نجم ندخله نلقى فيه بيتون، والا نشرشي على اونلاين بايثون كومبايلر. هنا نلقى هذوما الكل نجم نستعملهم اونلاين. حتى كان معناتها اي لونغاج باش نخدم بيه جوست باش نتستي بيه، مش باش نعمل بيه حاجه افونسي وكل شيء، نجم نكتبوا اللي هو مثلا نجم نكتب لهنا سي جافا اللي هي نلقى دي كومبيلاتور اونلاين نجم نخدم بيه. باغ اكزومبل نشوفوا هذا الا هذا نلقاوه اسهل معناتها اسهل نلقاوه اسهل نجم نخدموا بيه. باغ اكزومبل هذا يعطينا نتستي بيه، نهبط بيه البروجي، من بعديك نسيفي نعمل اللي نحب انا، كل شيء نعمله اونلاين. باغ اكزومبل هذايا مثلا نعمل برينت هيلو وورلد، نجرب نرناها ونشوف الريزلت. هنا افيشي لي هيلو وورلد،
نجمو نتستيو دي كومبيلاتور اخرين. باغ اكزومبل هنا بايثون 3 نجم نخدم بيه لهنا ديريكت. لهنا يمدلي دي زيكزامبل في السيت هذا، يقول لي مثلا كيفاش نستعمل الهلو وورد. باغ اكزومبل جربوا هلو وورد، نعمل له ران، هنا باش يراني لي الهلو وورد. نجرب نبدلها مثلا هلو احمد. لهنا كان زين شويه سولون كونيكسيون تاعك، معناتها كان عندكم كونيكسيون باهيه باش يفيشيلكم ديريكت. باغ اكزومبل هلو وورد رانت، لهنا باش نتستي مثلا هلو احمد، نجرب التستي تاعو باش يولي يفيشيلي هلو احمد. هذه البرينت باش يعمل افيشاج في اللوج في الكونسول. بالنسبه للكونسول كان باش نحب نديكلاري فاريابل، نجم نعمل من هنا افيشاج هلو احمد. فما هذايا كودينغ جراوند تحفون ياسر، بس نستعمل فيه طيارة ياسر. نمشيو نشرشيو على اونلاين بايثون كيما شرشينا بكري اونلاين بايثون، تذكروهم هذوما الكل اونلاين بايثون 3 كومبايلر. ذي نلقاوه تحفون ياسر، ندخلولو اول اليوم باش نلقاو فيه هذا الكومبيلاتور هذا. نجربو البرينت هلو باغ اكزومبل، نعملو اكزيكيوت نجم نشيريه مع صحابي، نجم استدين هذا بالنسبة للونتري ستاندار. بالنسبة للوجين هنا باش لوجين هنا نجربو نكزيكيوتيو من غير ما نعملو شير، بطلنا عادشيني نمشيو للمين متاعنا ونكزيكيوتيوه. تفيشيلي هلو وورد باغ اكزومبل باش نقولو هلو نعطيه اسمي تستيوها. هذه البرينت باش تبرينتي في اللوج اللي هو هذا هلو احمد جاتني. باغ اكزومبل نحبو نقولو اكس تاخو 10، بعد كان نافيشي الاكس متاعي نعملو برينت اكس. هنا باش يافيشيلي الاكس اللي فيها 10. باغ اكزومبل كان نحب 10 نزيدها 1 باش نقولو 10 اللي هي الاكس اكس إيجالا إكس بلس 1. نجربو نعاودو نتستيو. هنا باش تجيني 11 نورمالمون إكس فيها 11. تو نجمو في بلاصة نكتب إكس إيجالا إكس بلس 1 نجم نكتبلو إكس بلس، نقولو إكس بلس إيجالا 1. هنا كيما نشوفو منسحقش لنحط لا فار لا كونست لا فال لا حتى شي، ديريكت نديكلاراها هكا ومن غير ما نحط التيب لحد شي. التيب ياخد اوتوماتيكمون 12. باغ اكزومبل نحب نافيشي التيب متاعو، فما ميثود اسمها تايب، نجي نقولو برينت التايب نتاع الاكس، نحب نعرف التيب متاعها. نعملو اكزيكيوت لهنا يقولي كلاس انت. باغ اكزومبل باش هذايا نحطها بوان 5 10.5 ناجوتي لها 1 ناجوتي لها 1 باش يافيشيلي 12.5 يولي. نعاود نكزيكوتيها باش يافيشيلي 12.5 التيب نتاعها فلوت. باغ اكزومبل نحب نديكلاري شي نقولو مثلا ch يقال hello world. تو باش نقولو print ch وافيشيلي التيب نتاعها، باش نقولو print التايب نتاع ch باش يقولي التيب نتاعها string يعني str. باغ اكزومبل نحب نعمل لي ميثود نتاعي مثلا x sur 2 x égale x sur 2 كما نجم كما العادة نعملو x sur égale 2 كما هاك sur égale 2 وعاود برنتيلي الإكس. لي نجم نعمل هكا الحاجات نتاع المات الكل سور بلوس فوا موان إيكال، هنا يقسمها لي على 2 نجيب بالفرغول تيب تاعك العادة فلوت. باغ اكزومبل نحب
نافيشي مثلا هذيا فيها دو كود اخرين، نجي نعملو انتي سلاش، نجي لهنا نعطيه انتي سلاش، نعطيه الكاركتير سبيسيال نحب نافيشي، نجي لهنا كيف نحب نافيشها انتر دو كود انا متاعي، معناتها لهنا راهي هذيا ماهيش تسكيرة متاع الشين هذيا، راهي نحب نافيشها نعملها لونتي سلاش باغ اكزومبل، تو باش نيكزيكوتي باش تولي هيلو وورد انتر دو كود باش تولي تافيش. كيما نشوفو لهنا كان نحب باغ اكزومبل نعمل روتور على لين، نجي نقول انتي سلاش ان هيلو وورد هيلو احمد، هنا كي باش نيكزيكوتي باش يولي يافيشي لي هيلو وورد تحتها هيلو احمد. باغ اكزومبل نحب تابيلاسيون نعمل انتي سلاش تي مثلا هاي باش يولي يافيشي لي هيلو وورد هيلو احمد، اسباس فيه 4 اسباس معناتها اسباس كبير، وبعديك يافيشي لي هاي كيما هنا كيما الاكزومبل هذا. باغ اكزومبل نحب نعمل تو لي كونديسيون باش نقولو اف باغ اكزومبل الاكس نتاعي اكبر من 10 باش نقولو يعمل لي تريتمون لهنا باش ما فماش لي اكولات باش نولي نعملو 4 اسباس، باش نجي لهنا نقولو اف اكس اصغر من 10 مثلا برينتي اكس اصغر من 10 اكس اصغر من 10 else كالعادة 4 اسباس باش نقولو برينتي اكس اكبر ولا ايكال 10. طبعا باش نجرب نتستاها خاطر فما مشكلة جينيرالمون في لي سباس وكل شيء. هنا باغ اكزومبل يجيب لي يقول لي فما ايرور في الايف نتاعك، هنا فما غلطة نورمالمون لاكولاد البارونتيز هنا اسكو فما 4 اسباس والا لا، نحاول نحسبهم باهي نرجع للستار 1 2 3 4 والا تاب نعاود نتستي. شنو المشكلة لهنا اللي هي ناقصة 2 بوان، كي نحط if الذان متاعها 2 بوان else 2 بوان نعطيه التريتمون متاعي، ولازم نعمل 4 اسباس لهنا 1 2 3 4 ونجم نتستي نورمالمون تو تمشي جوها بيه. هنا يمشي راني يعمل اكزيكيوشن ويشوف لنا الكود اسكو صحيح والا لا، نورمالمون كي تبدا صحيح يمشي جو بيه. هنا افيشي قال لي اكس اصغر من 10 باغ اكزومبل باش نقولو الاكس مو اكس فيها تو 6 بوان 25 باش نقولو مثلا بلوس لهنا نحى هذه الانستركسيون هذه باش تولي الاكس اكبر من 10 باش نعاود نتستي نورمالمون باش يفيشي لي اكس اكبر من 10 لهنا قال لي اكس اكبر من 10 باغ اكزومبل نحب اكس نردها 10 انا نتستي باش يقول لي ديما اكس اكبر ولا ايكال 10 نحب ما عادش نتستي كيما هكا باش نقولو كاني اكس اصغر من 10 باش يفيشي اكس اصغر من 10 كاني اكس اكبر من 10 يفيشي لي اكس اكبر من 10 سينو يفيشي لي اكس ايكال 10. انا باش نعاود نتستي اف else هذايا باش تولي else اليف اكس اكبر من 10 باش يفيشي لي اكس اكبر من 10 سينو هناك العادة ما ننساش 2 بوان هنا في الاخر باش نقولو else 2 بوان كالعادة افيشي لي print x égale 10 x égale 10. تو باغ اكزومبل x كيما العادة باش يقولي x اكبر من 10
باش نحطلو في اكس 10 باش يافيشيلي اكس ايكال 10. باش نقولو لهنا اكس ايكال 10 باش يولي يتعدل الالز هذايا. هذا كيما نشوف اكس اكبر من 10 باش نعاود نكسيكيوتي باش يافيشيلي اكس ايكال 10 كيما نشوفو لهنا. هذه بالنسبة للإيف إلز. بالنسبة كي يبدو برشا إيف إليف إلز معناتها برشا إليف بعديك في الآخر تقولو إلز سينو تنجم الآخر تعملها إلز هذي إيف سينو مش بيعمل حتى شي كان ما تحطش الإلز. باش نجربو توا البوكل فور بار إكزومبل باش نقولو فور مثلا الكاركتير سي إن نعطيه شين دو كاركتير مثلا إن hello أحمد باش نقولو print سي هذاك باش نكزيكوتي تو باش يمشي يدور على hello أحمد باش يافيشيها بالكاركتير مثلا hello أحمد باش يافيشيها بالكاركتير مثلا باش نقولو باش نعملو تيست لهنا باش نقولو if par exemple سي إن باش يمشي تستيهالي اسكو الكاركتير هذاك موجود مثلا في الحروف هذوما مثلا نقول مثلا في A Y U I O واش بقى فوايل E 2 4 6 هذوما كان يسي في الفوايل هذوما باش يافيشيلي مثلا هذا الكاركتير سي سينو هذيك العادة لازم 4 اسباس اللي هي تابيلاسيون إلز باش نقولو افيشيلي بار اكزومبل print étoile بار اكزومبل مش باش يافيشيهولي الكاركتير هذاك. باش نجرب نتستي توا باش يمشي يافيشيلي كان لي فوايل الأو والأو والأ والأو هذاي والباقي الكل باش يكونوا دي إيتوال. كيما نشوفو توا افيشالنا لي فوايل او والاو والا والاو والباقي افيشيهم لنا دي زيتوال. توا باش نشوفو البوكل وايل باش نقولو وايل نعطيه الكونديسيون مثلا اكس اصغر اكس خدنا به بكت اصغر مثلا من 100 والا من 20 باش نقولو دو بوان كيما العادة افيشيلي برينت الاكس وانكريمونتيهالي كبرها اكس مثلا بلس ايكالا باش نمشيو تانكريمونت هي اكس فيها 10 معناتها باش يافيشيلي اول مرة باش نمشي كومباري اكس اصغر من 20 اي باش نمشي يافيشيلي 10 هذيكا ويانكريمونتي تولي 11 بعديك يعاود يرجع 11 اصغر من 20 باش يبقى اصغر باش يافيشيها ويزيد يطلع لين تولي اكس اصغر من 20 وقت توصل اكس 20 باش نقولو 20 اصغر من 20 باش نقولو لا ماهيش اصغر من 20 اسكو اصغر من 20 ماهيش اصغر الور مش باش يعمل حاجه باش يقف البوكل هذا. تو نجربو نتستيوها هنا كيما نشوفو افيشينا من 10 ل 19 20 ما افيشيهاش خاطر 20 ماهيش اصغر من 20 كان نقولو مادام الاكس اصغر والا ايكال 20 افيشاها وانكريمونتي هنا باش يمشي يكومباري 20 اصغر ولا ايكال 20 باش يلقاها ترو باش يولي يافيشها. تو نعاودو نتستيو باش نلقاو ال 20 تتافيشها تولي تتافيشها مع الريزولتا كي نشوفو لهنا ال 21 لي ال 21 ماهيش اصغر ولا ايكال 21 هذاك علاش ما يافيشيش كان نحطو. نكونوا اليوم وصلنا لاخر الفيديو. تعلمنا البازيك نتاع اللونغاج بيتون تعلمنا كيفاش نصنعوا فاريابل كيفاش نكريمونتيو كيفاش نعملو شين كيفاش نافيشيوها كيفاش نعملو اف كونديسيون كيفاش نعملو الفور كيفاش نعملو الوايل. في الفيديوهات الجايين باش نشوفو كيفاش نعملو فونكسيون وميثود وكيفاش نعدي دي بارامتر من ميثود لميثود وكيفاش نعيطلها كيفاش نصنع كلاس اورينتي اوبجي وكل شيء. كان عجبكم الفيديو بارطاجيوه مع اصحابكم وابونيو في الشين واستناونا في فيديوهات اخرين. كل يوم باش نوليو نهبطوا فيديوهات. كانكم انتريسي ابونيو فو في الشين يوتيوب وشوفوا الباج فيسبوك متاعنا كل ما يهبط جديد باش نهبطوه في الباج فيسبوك.
et see you.